Salam alaikum, on va voir aujourd'hui les outils de dessin. On va commencer par les outils de dessin. Donc voilà les outils de dessin. On va voir كاملين. Donc غادي نبداو بلا ligne. La ligne, chaque ligne caractérisée par deux points معروف بجوج نقاط A ou B, deux extrémités. Donc إلا بغيت نتراسي واحد لا ligne كنكليكي على outil ligne, كنجي نكليكي على نقطة A, كندير لا سوري jusqu'à la position ديال B, كنكليكي على الدوزيام بوان وكندير اونتر. كنجي نكليكي على لا لين، نكليكي في لا زون دو طرافاي A، كنكليكي عاوتاني الدوزيام بوان هي هادي وكندير اونتر. Pour effacer, qu'on sélectionne vers le sens, de la droite vers la gauche. On appuie sur la touche supprime. Donc, il a besoin de dire la ligne verticale, la horizontale, عمودي ولا أفقي. كنجي la barre d'état, هاد لي بوطون هاد la barre d'état كنأكتيفي هاد مود orthogonal. soit نكليكي على هاد البوطونة ولا كندير F8 ديال الكلافي. أنا كليكيت عليها، كنجي نكليكي على لا لين، نكليكي المره الاولى، شوف لا سوري خط مستقيم عمودي ولا افقي. واخا كنجيب انا لا سوري في هاد البلاصه هادي، فوالا لا سوري فين كاينه وشوف الخط فين غادي. دونك كنكليكي على دوزيام بوان وكندير اونتر. افاسي في هاد لو سونس ولا توش سوبريم. الا بغيت نطراسي واحد لا لين في واحد لا ديستونس بيان ديتيرميني، واحد المسافه معروفه، باغ اكزومبل 100، كنجي للاوتي ليني، كنكليكي المره الاولى وكندي لا سوري الاتجاه ديال الدوزيام بوان. دونك عوض ما نكليكي لا دوزيام فوا كنطابي 100 اونطري. فوالا لا دوزيام بوان، دوزيام اونطري سي بور تيرميني اونطري دو فوا. كنكليكي على لا لين النقطه الاولى، كندير ديريجي لا سوري في لا ديريكسيون ديال الدوزيام بوان. دونك ما غاديش نكليكي دابا، كنطابي لا ديستونس 150 باغ اكزومبل، ها هي 150 اونطري، وكنزيد عاوتاني اونطري بور تيرميني. فوالا بور لا فيريفيكاسيون. الا بغيت نفيريفي لا ديستونس كنمشيو لهاد ميزيو، كليكينا حنا بغينا كنكليكي على لا ديستونس، كنجي نكليكي على بروميي اكستريميتي و دوزيام اكستريميتي. فوالا لا ديستونس 100 échappe. كنكليكي على ميزيو ديستانس، كنكليكي على ليكستريميتي، كنجيب لا سوري نكليكي عاوتاني على دوزيام اكستريميتي، كليكي دو فوا عاوتاني دوزيام فوا باردون. فوالا لا ديستانس 150. ابوي سور ايشاب. دونك بور سوبريم ماشي في هاد لو سونس، ماشي في هاد الاتجاه لا غوش في لا دروات. فوالا خص يكون لا دروات فير لا غوش في هاد لو سونس. اي ابوي سور لا توش supprimer. Donc نمشيو لو دوزيام سي بولي لاين. شفنا لا لين بولي لاين، دونك بحال لا لين غادي نشوفو لا ديفيرونس بيناتهم. عاوتاني كنكليكي هنا، كليكي على النقطه الاولى، النقطه الثانيه، نقدر ندير اونتر. فوالا سوبريمي، ديزاكتيفي بعدا مود اورتو، كنكليكي على بولي لاين، بولي لين، ها النقطه الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه. دونك بحال لي زيتاب ديال لا لين. مي كاين لا ديفيرونس اونتر لين اي بولي لاين، الفرق بيناتهم. شوفوا الفرق. غادي نترسي واحد لوبجي الاولاني اوتي ليني، فوالا ا بي سي دي او. غادي نجي عاوتاني ميم فورم وغادي نترسي دابا بهاد الدوزيام اوتي بولي لين، ا بي سي دي او. دابا ما كيبانش الفرق، مي روغارد ملي كنسيليكسيون هاد لابارتي بي سي، غير هاد لابارتي، وملي كنسيليكسيون عاوتاني في هاد البلاصه، شتي لا ديفيرونس. La différence tout simplement au niveau de la sélection. Au niveau de la sélection. Donc ملي كنسيليكسي واحد القطعه في لا لين، كتسيليكسي غير ديك القطعه، نقدر نسوبريميها ولا نموديفيها ولا نديبلاسي. باغ كونطر بولي لين il suffit باش تسيليكسي واحد لابارتي كيتسيليكسيونا لوبجي كامل. هذا هو الفرق بيناتهم بين لاين و بولي لين. tout simplement au niveau de la sélection. supprimer. فوالا دونك هذاك راه تسوبريمات غير في لا لين اوتي لين، تسوبريمات غير ديك القطعه اللي سيليكسيوني. باغ كونطر هاد بولي لاين تسوبريما لوبجي كامل. دونك هذا هو لا ديفيرونس بيناتهم. غادي نمشيو
l'arc. Pour l'arc, il existe plusieurs méthodes pour réaliser les arcs على حسب les informations المعطيات اللي عندك. دونك غنكليكي على petit flèche على méthode الاولى 3 points. عندي tout simplement 3 points sur le plan. بغيت ندير بيناتهم واحد l'arc. غنكليكي على A, كليكي على deuxième point اللي هي B, كليكي على troisième. Donc à l'arc. Supprimer. Mais le deuxième ديالك départ centre fin. parce que l'arc شنو هو l'arc؟ l'arc هو واحد لابارتي في لو سيركل، هو واحد القطعه في السيركل، هذاك هو l'arc. دونك حتى l'arc عنده السونتر. دونك غنكليكي على هاد départ centre fin. ها لو ديبار، ها لو سونتر، السونتر ديال الدائره لاش كينتمي هاد l'arc. دونك خصني دابا دونك فوالا. واخا غادي نجي نكليكي دابا انا ما غاديش يتراسي l'arc باسكو خصكم لا ديستونس بين لو سونتر مع الديبار هي لا ديستونس بين لو سونتر اي لو فان. كليكي دابا انا ولا انا على l'arc فين غادي. دونك ديبار سونتر فان، départ, centre et fin. Supprimer. L'autre méthode. Départ, centre, angle. هنا عندنا الزاوية départ, centre, angle. Donc on clique على le point de départ, le centre. هذا هو par exemple le point B sur le centre. وكنعطي الزاوية. إلا عطيت 45 regarde 50 par exemple à 50. Pour la vérification, donc مشى l'arc va le sens. À départ, centre, مشى le sens. Le sens inverse des aiguilles de montre. اتجاه عكس اتجاه عقارب الساعة. إلا جيت عاوتاني درت deuxième fois départ, centre ودرت في هاد لو كا عندي par exemple moins 50. غادي نمشي في اتجاه عقارب الساعة. Départ, centre, à la fin. Pour la vérification de l'angle, il se fait باش نجي mesure angle كنكليكي على هاد l'arc وكنغليسي vers le centre. Voilà l'angle شحال 50 إشارة. هاد الأول عاوتاني لو بروميي كليكي على l'arc. Voilà l'angle c'est 50. دونك اش كيتبدل لنا؟ كيتبدل الاتجاه ديال l'arc. إلا درتي الزاوية موجبة عاد نفس اتجاه عقارب الساعة، زاوية سالبة عكس اتجاه عقارب الساعة. نمسح. L'autre méthode départ centre longueur. ها لا longueur هي لا ديستانس اللي كتفصل لي زيكستريميتي ديال l'arc، هي المسافة اللي كتفصلنا بين لو بوان دو ديبار و الفان. كليكي هنا غنعطي باغ اكزومبل comme l'angle 30. Voilà, donc départ, centre, ou la longueur il y a de la masse. Cotation, donc à 30. Cotation, distance, on clique à l'extrémité de l'arc, on clique à l'extrémité de l'arc, voilà la distance 30. Donc départ, centre, on a la longueur. دونك هاد لي ميثود على حساب لي زانفورماسيون اللي عندك في لو بلان، ماشي غير كتجي. حنا دابا دزنا عليهم بلي زيكزامبل كاملين باش نعرفوا لا ديفيرونس. مي بيان سور راه المعطيات هما اللي كيفرضوا عليك واش دير هاد لا ميثود ولا لوطر. بيان سور من بعد غادي نشوفوا دي زيكزيرسيس. تبعوا هاد لي فيديو غادي نديروا لي زيكزيرسيس، غنشوفوا هاد لي ميثود كاملين دي زيكزيرسيس. مي دابا راه كندوزو على لي زوتي. دونك لوطر ديبار فان لونغل، ديبار فان لونغل. هاد ديبار افان كنتسناو الزاويه. دونك هنا على حسب التقاعد الزاويه. دونك راه لي زيكستريميتي محدودين. دابا اش غادي يختلف دابا؟ غادي لا ديفيرونس تو سامبلومون في التقاعد ديال l'arc. انا نعطي باغ اكزومبل 45. كوتاسيون اونغل regarde 45. دوزيام اكزومبل ديبار فان اونغل. نكليكي على لو ميم. دونك نشونجي لا كولور، غادي نشونجي لا كولور باش يبان لنا الفرق. نشونجي لا كولور روج باغ اكزومبل. غادي نمشي لهاد لا ميثود ديبار فان اونغل. هاد ديبار لو ميم ديبار نفس الفان، مي دابا غادي ندير باغ اكزومبل واحد لونغل ديفيرون. غندير
80. فوالا شفتي ملي كنكبر دابا كيتزيد والسونتر كيقرب للارك. دونك هذا راه 50. هذا سي لارك افيك 80 كوتاسيون اونغل. كليكي على هاد دوزيام ارك. شحال عطاتنا؟ عطاتنا 80. دونك ايفاسي. دونك لا ميثود اخرى هي ديبار فان ديريكسيون. هنا كنعطي غير لا ديريكسيون بحال المماس. فوالا ليكزومبل هو تنكليكي على لو بروميير بوين دوزيام وكنعطي لا ديريكسيون. لا ديريكسيون دابا في هاد الاتجاه ديال لاسيو. الا حولتو لهاد الجهه دونك هنا كيختلف لارك. دونك هنا على حساب هاد لا ديريكسيون تيولي لا ديريكسيون هو المماس ديال لارك في لو بوين دو ديبار. effacer. L'autre méthode, c'est départ fin rayon. Exemple, cliquez sur le point de départ, il y a A. Deuxième point, le rayon par exemple 60. Voilà, pour la vérification, quand je suis aux mesures, rayon, cliquez sur l'arc. Voilà, le rayon c'est 60. Le diamètre, bien sûr, c'est 120. Deuxième exemple, cliquez sur départ fin rayon. Le premier point, c'est comme le point de départ. Deuxième point, ici. Et l'angle, par exemple, 80, par exemple, 80. Le rayon 80. La vérification mesure, rayon. Le rayon, c'est 80. L'autre méthode, départ, centre, départ fin. Donc, on a départ, centre, fin. On a utilisé centre, départ, fin. C'est l'axe. On a départ, centre, angle. Centre, départ, angle. Donc, tu es prêt ترتيب عوض ما يبداو الديبار كيبداو par exemple fin etc. Donc, le rectangle. Voilà, chaque rectangle معروف deux points. A et 2, ou bien A et B. Quand je clique sur le rectangle, quand j'ai le premier point A, deuxième point B. Voilà le rectangle. Mais, supposons, effacer, un rectangle fait par exemple 20 على 100 على 60. Soit, كنستعمل هاد polyline, activer mode ortho. Cliquez sur le premier point de la souris, là, le sens, quand dire 100, 120, entrée. La souris vers le bas, quand dire par exemple 60. Dirigez la souris vers la gauche, quand dire 120. Ou la vers le haut, quand dire 60. Entrée. Voilà, polygone fait, rectangle fait 120 à la 60. Sur 60. Cliquez à vérifier le 160. Ou là, utilisez directement le rectangle. Quand cliquez à la rectangle, quand cliquez à le premier point, il y a dit. Donc, في le cas, je peux dire, quand je peux dire arrobasque, 120 فاصلة 120 فاصلة par exemple 60. دونك كنكليك على النقطة الأولى كندير 120.60. هادي راه بحال كنعطيو الإحداثيات. المهم مازال غنرجعو لهاد أروباسك هي لي كوردوني كارتيزيان غولاتيفيين. أونطري. دونك كليكيت على هادي. هذا هو النقطة الأولى 120.60. لو كان جيت نشونجي لا كولور، لو كان كليكيت هنا وكليكيت على لو بوين ميم بوين، مي في هاد لو كا غادي ندير نخليو لا سوري. دونك غندير arrobasque. Voilà, regarde la zone de commande. Arrobasque ناقص 120 فاصلة ناقص
ناقص 60 اونطر. دونك كليكيت هنا درت ليه ناقص بحال الا قلتي اكس، راه هذا هو بحال الا قلتي الزيرو، قلت له ناقص 120 ناقص 60. في الاول كليكينا هنا ودرنا 120 60. دونك كنكليكي على لو بروميير بوان وكان لي كوردوني ديال لو دوزيام بوان. هذا الاحداثيات ديالها هي 120 60. هذه عاوتاني الصفر الاحداثيه ديال النقطه الثانيه هي ناقص 120 ناقص 60. مي سوبوزون جيت درت كليكيت على لو ريكتانجل. دونك فوالا روغارد ريكتانجل دوك جوج نقط معروفين بدو بوان. كليكيت على هاد النقطه وجبت لا سوري لهنا ودرت باغ اكزومبل 140 اونطر. فين هي 140 كوتاسيون ديستونس باردون هي من هنا وهنا، هذه هي 140. كيما قلت راه جيت كليكيت على ريكتونغ، كليكيت على النقطه ديت لا سوري لهاد لو سونس، غادي يحسب لي هاد لا ديستونس هادي. غادي تسنى دابا نعطي هاد لا ديستونس عوض ما نكليكي بور لو دوزيام بوا غادي نعطي لا ديستونس باغ اكزومبل 200 اونطر. لا فيريفيكاسيون ميزور ديستونس، كليكي على لو بروميير بوان دوزيام بوان فوالا 200. دونك عاودو هادشي بيان سور هادشي راه خصو يتابليكي. الا ما كتعاودوش هادشي راه شي ما كاين، خصك لا براتيك. الا ما كاينش لا براتيك راه شي ما كاين. دونك افاسي غادي نمشي لو سيركل. كليكي على السيركل. شاك سيركل بيان سور معروفه بلو سونتر و لو غايون او بيان لو سونترو ديالمتر. كنكليكي على السيركل كنجي باغ اكزومبل هذه هي سوبوز هذه هي لو سونتر، كنكليكي وكنعطي الشعاع باغ اكزومبل 50 اونطري. باردون. بور لا فيريفيكاسيون كنجي لهنا غايون، كليكي على لو سيركل فوالا الشعاع 50. دونك نكتفيو بهذا الشيء في هاد لاسيونس باش نخليكم تعاودوا. خص هادشي لا براتيك كيما قلت. الا ما كتعاودوش هادشي راه بنادم تبعت لي فيديو. دونك والسلام عليكم. الحصه لا بروشين فيديو ان شاء الله.